ايه، جمع حوايجك ويلا مع الميريكان. ميريكان؟ Yes you can. دخل لاسعد.coca-cola.ma او لا l'application اسعد ذكرى وتقدر تمشي لميريكان، بالضبط لمدينة اتلانتا. اتلانتا عرفتوها؟ مدينة كبيرة في الشرق ديال الميريكان، وهي اللي فيها عالم كوكاكولا، وفيها كاين حميد ولد عمي خدام تما، دب بيض. المهم، تقدروا تمشيو ليها في طريقه سهلة ومريقله. ما عليك الا تختار شي تصويره قديمة ديالك اللي تكون فيها القلعة ديال كوكاكولا. ميريكاني كيكان، وعاود دير بحالها مع نفس الناس اللي كانوا معاك في التصويره وقرعه كوكاكولا. يلاه شوف، دابا خصنا نديرو بحالها. اجي من هاد الجهه، تما شويه، كتبان طويل، كنتي مصدوم. احنا تصورنا، ومن بعد حط التصويره ديالك باش تشارك اولا تفوضي على صحابك اللي مشاركين وتبارطاجي تصاورهم. اللي غادي يشاركوا الاولين غادي يربحوا cadeau واعر، والتصويره اللي غادي تجي في ال top ديال ال classement مولاها غادي يمشي للميريكان هو وهذوك اللي معاه في التصويره. يلا جمع صحابك وعاودوا التصويره ويلا معايا الميريكان. اسمحوا لي، نسيت الكاميرا.